오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵옵옵옵 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵옵옵옵 오빤 강남스타일. 정숙해 보이지만 شي صاير داير بسكوت بكم تخيلوا علينا انت وصاحبتك اللي رايحة في ليلة والذئب. ورا الذئب؟ واش نتايا واش دايما تدخل ما بين الظفر واللحم؟ يا تسارة يا بالك نصفق لك في وجهك، تحسبي شغل حلو لك العينتي بزاف على بالك. Tonton Lilou, t'as vraiment exagéré, hein. تهضروا على l'Algérie كي عايشه فيها l'Algérie تهضري عليها. ما فهمتش انا ضك في هذه الدار وفي هذه الحياة، انا حياتي كيف خلاص، انا حياتي بيت كي الناس ما عنديش في هذه الدار. ندم يحب يتزوج يحب يدير الدار. خديجة ولا لا لا ال social باباك من 80 20 ما طاولوش يعطيوني لي انايا. هاك شوف باباك راهو يعيط عمره طويل. الو oui، واش كاين فما؟ كيف بابا؟ هاي مليحة في حمام المسخوطين انت والعجوزه. حمام المسكوطين. اه كيف؟ شكون هو جاي؟ وليد عمي. سلام عليكم الحباب، سلام عليكم، سلام عليكم الحباب، سلام عليكم. طولتوا علينا يا سيادي مرحبا، جبتوا معاكم البشارة والنوبة. طولتوا علينا يا سيادي مرحبا، جبتوا معاكم البشارة والنوبة. طبا ما فرزوش وجبنا الطلبة، شحال من زيارة نبقى قلبة. طبا ما فرزوش. ود عمي يا ليلو، ود عمي يا ليلو. وشو صاير يا كيف سحلول لاباس جوز قهوة صاحبي. ود عمي يا ليلو. مازلت هنا جوز تعشك حاجة تبات مش عارف. ود عمي كيكة تاع الربعة وكيكة تاع الستة، رحت الحق تخلع في الكار تاع الربعة. ان شاء الله يكون فهم روحه وراح صامت بزاف، غلقت في وجهه ما كان وليد عميني والو، صامت بزاف نعرفو نايا. طب يا مربي يا في عمي مليح. كيف يا سحنون؟ شكون حلك الباب سحنون؟ والله لا ياسمين مسكينه حلت لي الباب. هذاك السحنون تقول بيبيرو، كنت نستنى غير في نسر يدخل موراه. إذ كنت في مأزق أو كنت في حيرة أبدا فلا تقلق، بانشو لديه الحل. أنا جدة بغى تسميني قردون وجدي بغى يسميني سحنون. أنا في الحقيقة والله لا كنت باغي قرنون. جيت من مكسيك سحنون؟ لا لا جيت من الدار. شوف وانت تروح اليوم ان شاء الله باذن الله يا ربي يحم بابك. ان شاء الله بربي راني رايح نريح شوية بزاف. صامت بزاف. شو سحنون؟ كاين كار تاع الستة وكار تاع الربعة، فاهم؟ وتاخذ رايح في الكار تاع الربعة تبقى فارغة تنخلع. زيد لك تروح راقد دير لها الرود بالنامات. وليد عمي على بالي بلي جيت من البعيد وراك عيان وعطشان حاك صبح. اما ثاني جيت من القريب واني عطشان مخك يحبس. كيف سحنون؟ سحنونك خدام؟ والله بغيت نخدم قهواجي ومن بعد كي رحت عند القهواجي باه نقول له خدمني قهواجي ما خدمنيش، سما مانيش خدام. هو شد في خدمتك هي الصح يا سحنون. يكذب عليك الكاذب قول لي نقول لك. احد ذوق المرار، المرار والمزيريه لو كان ما تشوي خدمتك. بس خربينا سقسيني انا نقول لك عليلو يعطيك الصحيح. انا رويت من الدنيا هذه، رويت وصرا فيا الباطل ومخك يحبس. تشرب شوية ولا نجيب لك ال bouchon اللي شينا فيها القرعة، تربح ال guidon وتربح بيسيكلات تديك تجري لداركم. بيسكلات قال ما ولد عمي عليلو. سانزيا قديم بزاف على بالك. راني لهنا، راني لهنا ما كاني وليد عميني والو. حتماتو الفاميليا، واحد حتماتو الدنيا وهذا حتماتو الفاميليا. ايوه شافك ربي بقاسم. قالت لي بقاسم. هيا بدا طيح بالخاتم اللي بعثه لي معاك سيد احمد من فرنسا. خاتم كيسموه وين يسكن؟ الخاتم اللي بعثه لي سيد احمد من فرنسا. ايه ولا دوك فهم، حبيتو تسحروني. ما كفاش هو 7 سنين ونص هو شايدني وزيد صوالحي ما تعطوهم ليش؟ ولا واش قال بقاسم؟ يا ودي من بقاسم هذا السحنون وليد عمي اللي نكرهو في الدم. جابك ربي عليلو، جابك ربي. واش كاين زور؟ الخاتم اللي بعته لي سيد احمد. سيد احمد يبعث خاتم؟ شوفي الزور، سيد احمد يبعث سناسل، يبعث سلوكه، les بوطات، تبعيني مليح. انت دوكا طلقي راسك، ولا جا الخاتم اللي كي تخيلي فيه نعيط لك انا نقول لك روحي ديه. Je te compte sur moi عليلو هكا. خلاص روحي طلقي راسك. سي غير في سمعتي. شكون هذه الله يرحم باباك ولد عمي عليلو؟ اللي جات تدير خبز يابس. انا وتشك شير. لا مسلفو. وافقت لهم، حبوا يدوا لي الخاتم ديالي، c'est des voleurs. بصح ان شاء الله عليلو تجيبهولي، je me compte sur toi. الخير عليكم. عليلو حسب لي سارق كي شتو. لا هو يبان سارق. انا كون جيت في بلاصتك خديجة ودخلت هذيك الدخلة نحسبو سارق. بصح قل لي هذا شكون؟ هذا وليد عمي سحنون رايح في القرنون. بصح شوف والله غير مسرار شغل في الحقيقة ما يبان سارق. الله يسلمك خديجة. اختي خديجة وحمق على اختي تكاليه باش تفهم هذيك كلمة اختي. المهم حسبت طاطا باش تعطيني طباسه كي ما صبتهاش مال ومن بعد نرجع يا خي. اي خلاص ريق ليها خديجة. صح تبقى على خير خويا عليلو. عندنا والله ما اخوك هذا اخوك. تا مسرار تايو تعطيني وجهك ندير بيك هم بايصار. انا مقبل خديجة تنويت منها ما نكذبش عليك. سحنون مسرار كي سحنون مسرار انا واش كاميليا جاوني شاب حوايج ولد عمي عليلو. Non, ça te va pas du tout, c'est laid. Et en plus, tonton Alilou, il va te tuer s'il te voit avec ses vêtements. Oui, على بالي بلي جاوني شابين. واش كاين فما؟ وشنا؟ يا او لبستي حوايجي، راك تخرب في الخزانة راني نهضر معاك، عباك بلي هذا التريكو غالي عليك. واش كاين ثما؟ شنو سمعت هذه؟ اسمع كاينه حاجة، نقول لك زوج كلمات ديرهم مليح في راسك. هذا التريكو تاع لاكيتيكو، لابسو غريزمان من غريزمان سحنون. انا ماشي خوك. Tu sais, tonton Alilou, en plus je lui ai dit que t'allais être furieux contre lui, hein, mais il n'entend pas. سيدي بات تيكي معايا ولا contre عليا ما فهمتش انايا. Bon هذا حتمته الفاميليا خلاص بانت هاكا. دوك ينحاوزو من الدار ينحاوزو من الدار ينحاوزو من الدار، وحده من ثلاثة. كول تا كاع ما كليتش. طبسيه قليل هو طبسيه قوي والله لا مليحة هذه. سحنون يعني تليفون يتشارجر. انا ما كنت باغية تسميني قرنون، وجدي باغي يسميني سحنون، وانا كنت باغي قردون. سحنون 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 ولد عمي عليلو. ما فهمتش انا كيف عرفتني؟ ضربك بموسيقى واعرة ليل ماشي normal. انا سحنون وريحة رجليك نعرفها وين تكون. صباح على خير. راك تشوف، هذا ماشي تاع تخوفو، هذا تاع طبعون بلاصة عالية. لا ماني طالقو. وش صاير داير بسكوت ياسمين؟ هلا هنايا. واش كاين؟ هلا هنا روح. وراهو الراش تاع سحنون فاميلتك هذا. ما على باليش، حنا كان بدنا الصباح ما نصبناش. واش ما صتوش؟ سحنون ما صتوش؟ راكي شير، هذه حاجة ما فيها مانيش حاب نفرح بزاف. سناتو حوشي عليه بالك يكون منا ولا بلاصتو. والو ورا الاعلام، ورا الاعلام، ماني حاب نديفولي. راكي شير. يا يما يا يما، الحمد لله يا ربي، راني فرحان خويا، راني فرحان بزاف ياسمين، فرحة حياتي. خويا عليلو فرحني، واش كاين؟ انا ماشي خوك، واش نقول لك؟ سحنون ولا لبلادو يزرع القرنون، خلاص تهنينا منه خديجة. سحنون؟ شاب لي شي طوموبيل. راني رايحة، على خير خويا عليلو. Matérialiste، فهميها بلي تي هي اختي. ياسمين فرحتيني اليوم، اطلبي واش راكي حابة، اللي هي هنا. اللي هي؟ اللي هي. اما لا شري سلسلة تاع ذهب. طلبي اللي هي اللي نقول لك. إيه، سلسلة تاع ذهب. دوك نولي قولي لي واش راكي حابة هكا. سلسلة تاع ذهب. السلام عليكم الحباب. مدام عليلو جبت لك زوجك باش مساكين، والله لا البرد جبتهم هنايا عندنا. لا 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 لا. طولتوا علينا يا سيدي مرحبا. اقعدوا فمك ذاك نروح نشوف لكم بلاصة في الشومره تاع ولد عمي عليلو ونجي، بالك وتتحركوا. معكم السهرة والنوبة. السلام عليكم مرحبا. السلام عليكم. السلام عليكم مرحبا. السلام عليكم. تفضل يا شيخ يا برزن الكلام، بينا قصيدة بها توصف الغرام. تفضل يا شيخ يا برزن الكلام، بينا قصيدة بها توصف الغرام.